هلا، شلونكم؟ شفنا هلا ولا مرحبا. وياكم تارا فارس. طبعا اكو هواي ناس راح يقولون هذا الفيديو طويل، بس مش انت خبرة حبيبتي؟ اه خبرة. قال ايه يا استاذ؟ طويل بس. يعني برضه ست يعني وعندي مشاعر يعني واحاسيس. انت بتفكري في الحاجات دي برضه؟ يا بنت، حقيقي بتفكري في الحاجات دي؟ وانا اللي فاكرك مؤدبة. بس انا اريد احكي وياكم بموضوع يخصني ويهمني، وهذا من كل قلبي، واعتقد يجوز راح يوصل لكم. اني من بغداد، بنية عراقية، عشت داخل مجتمع عراقي اسلامي متحفظ. الله اكبر، اللهم قوي ايمانك. اني من ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخة؟ ايه بقى يا شيخة؟ ربنا يهد المفتري يا شيخ. مثل كل البنات طبعا، من المدرسة للبيت، من البيت للمدرسة، خطار جايين، خطار طالعين، هلا وتارة شلون ام تارة بنتش بس تكبر راح نخطبها لابننا. والله اذا ما طلعتي منتي جنسية اني فاقد شعوري وزروري. صحيت ووعيت على وكبرت على آمال وأحلام إنه أني راح أكبر وأشوف الفارس الخيال اللي حلمت بيه، اللي أقدر أسلمه نفسي وأني مطمئنة ومرتاحة. لا تزعلين، لا تزعلين، خلينا رومانسيين وجنسي. لكن انصدمت بواقع أنه كل الناس عبارة عن تجار لحم، تجار لحم، تجار لحم، تجار لحم، تجار لحم. قلبك عامر بالايمان. لا إله إلا الله وحسبي الله ونعم الوكيل. صباح الخير يا طهرة، صباح الخير يا عفيفة، والله ما عايزين الا بدعاك يا حاجة. نقول العلاقات هي اللي تحكم على الشرف. الشرف، الشرف يا بنت الكلب، الشرف. لأن الشرف ينبع من داخل الإنسان. هيا نجحاب. اي، لقد قرصني الحنش.